شو؟ بدي اخلص الكل هذا بزعل منك. شو عم تساوي هلا انت؟ اعملهم الوسخات. طيب هاتي القلم، انت ما بتعرفي انت. بعرف بلا. لك عن جد ما بتعرفي انت. بعرف. ما بتعرفي. ليك شلون ما بتعرفي؟ ليك شلون ما بتعرفي؟ بعرف بلا. يلا هاتي دوري صار، هاتي. لا انا مش هدول، بزعل منك. تزعلي مني ليش؟ عشان انت تقولين بتألم حالي انا. يلا هاتي بابا، هاتي لهون. انا زعلان بزعل منك، ها هلا بزعل منك. طيب طلع علي، اعطيني لمامي. يلا صار دوري، انت ما عم تعرفي تشتغلي، ليك شو في وسخ وراكي. لا انا لميت الوسخات. ما عم تعرفي تلمي شي انت. هاتي يلا دوري، هاتي يلا، هاتي هاتي يلا هاتي. مش هدول. لك اعطيني لمامي، يلا خلصينا بابا. انا بدي اخلص كله. ما خلصتيهم. هاتي يلا هاتي. هاتي لمامي يلا.